que vous pouvez lui dire rapidement pour le motiver? Le digital, c'est le futur. Soufiane Nabil, je suis chef de projet digital et je suis avec vous pour vous donner des informations qui peuvent aider les jeunes bacheliers et les aider dans l'image de leur. Le choix de ce domaine n'a pas été une surprise. J'ai toujours été passionné par le digital. Quand j'ai 20 ans, j'ai pu vendre mes produits sur les réseaux sociaux. J'ai géré une page ديال لي فان ديال الفريق ديال المفضل وانا صغير يعني جيت كنت ديما عندي هاد لا باسيون ديال الديجيتال ومن بعد ملي قررت نكمل الدراسه ديالي عرفت بلي ولاو بزاف ديال لي ميتي اللي غيخليوني اولا نخدم شي حاجه دو باسيونو شي حاجه اللي كنبغي وشي حاجه اللي عندها علاقه بالتكوين ديالي ونخدم فيها وانا مرتاح. من بعد البكالوريا توجهت لسكا ايكول دو ماناجمنت وخديت ان باك بلس 5 في مجال التسويق والتواصل. كنبدا بانني كنتلاقى مع ليكيب ديالي ليكيب اللي عندنا ا لاجونس كنحاولوا نجتمعوا باش نعرفوا كل كليون عندنا شنو كيحتاج شنو نقدروا يعني نحضروا ليه وشنو هما لي مويان اللي خصنا نديروا باش نوصلوا لي زوبجيكتيف ديال هاد لو كليون اون تيرم دو كوم ديجيتال. وعندنا اون ايكيب كريا ديال دي غرافيست عندها واحد الدور كبير عندنا في لاجونس وهي اللي كتخلي الخدمه ديالنا تزيد تبان بشكل اكبر. اول حاجه خص يكون عنده لو سونس دو ليكوت يعني خصو ديما يعرف لو كليون ديالو يسمع ليه يعرف شنو كيحتاج وشنو كيبغي. ثاني حاجه واهم حاجه خص يكون عنده لا كرياتيفيتي ويكون فورس دو بروبوزيسيون. النصيحة اللي نعطي الشباب اللي بغيو يتوجهوا لهذا المجال هو انكم حاولوا تبعوا داكشي اللي كتبغيو واللي كتحسوا به بلي راه سي باسيونون وبلي راه بلي كيعنيكم وما تسمعوش الاراء اللي غتخليكم غديروا دي شوا اللي غتندموا عليهم من بعد. حاولوا ديروا شي حاجه اللي كتبغيوها باش تعطيو فيها وتكونوا ديما مرتاحين.